ولذلك ذكر ابن القيم رحمه الله في مدارج السالكين عن الإمام أحمد بسنده عن مطرف بن عبد الله الشخير. مطرف بن عبد الله الشخير هذا من التابعين، روى عن عثمان وعن علي وعن أبيه عبد الله بن الشخير وعن عائشة، من كبار التابعين، ثقة. وكان من أعظم الناس هروبا من الفتن وتحذيرا للناس من الفتن، من فتن الخروج على الولاة. ولذلك قال الذهبي رحمه الله كما في تاريخ الإسلام، قال لم ينجو إلا مطرف وابن سيرين من فتنة ابن الأشعث في البصرة، لما خرج ابن الأشعث على الحجاج بن يوسف وسفك الدماء بسبب الخروج على الولاة، قال لم ينجو من أهل البصرة في فتنة ابن الأشعث إلا مطرف وابن سيرين. كان حريصا. الشاهد من هذا أنه كان مجاب الدعوة. انظروا، كان مجاب الدعوة. فذكر الإمام أحمد عن عبد الوهاب عن إسحاق عن مطرف قال: تذاكرت جماع الخير. ما هو جماع الخير؟ يقول: فرأيت أن جماع الخير كثرة الصلاة والصيام، وعلمت أن كثرة ذلك إنما هو بيد الله عز وجل وبتوفيق من الله عز وجل، ولا يمكن أن تحصل على ما بيد الله عز وجل إلا أن تسأله فيستجيب لك. قال: فعلمت أن جماع الخير دعاء الله. هذا الكلام من شخص، ما هو أي شخص مجاب الدعوة. ما قال هذا الكلام إلا لأنه يعلم عظم فضل الدعاء، ولا سيما في مثل هذا الزمن الذي عظمت فيه الفتن، عظمت بالناس الفتن، فتنة المال، فتنة الأولاد، فتنة الشهرة، فتنة الظهور والبروز في وسائل الإعلام وفي وسائل التواصل، فتنة التطاول على شرع الله عز وجل، فتنة الشبهات التي تلقى على المسلمين ليل نهار، فتنة النساء، فتن الدنيا تعرض أمامك بالليل وبالنهار. إذن جماع الخير، النجاة من الشر، أن تلتجأ إلى الله، أن تسأل الله، أن تتضرع إلى الله، أن تدعو الله، أن تلتجأ إلى الله، تظهر فقرك، عجزك، ضعفك، قلة حيلتك. أنت ضعيف، إن لم يقويك الله عز وجل فأنت ضعيف، لا حول ولا قوة إلا بالله. ومن ثم فإنه لا ملجأ لك ولا منجا إلا أن تدعو الله عز وجل، فإنه من أعظم الأسباب التي تتحصل بها على مقصودك وتنجو من مرهوبك. فتن تعرض علينا بالليل وبالنهار، لا يسلم إلا من سلمه الله عز وجل. فإن الفتن خطافة. أناس ما كان يتوقع في نظرية الناس أن هؤلاء سيكونون بهذا الخلق الرديء وبقلة المروءة وبالفحش من القول والفعل. ما كان يتوقع أن أمثال هؤلاء فيما مضى أنهم يظهرون للناس بهذا المظهر السيء المشين الذي يسيء إلى دين الله عز وجل ولو كانت صورته صورة استقامة. الفتن خطافة. الجأ إلى الله. أنت فقير، أنت مريض، أنت محتاج، أنت مبتلى، الجأ إلى الله. خذها من مطرف ابن عبد الله بن الشخير الذي كان مجاب الدعوة. قال: فعلمت أن جماع الخير هو دعاء الله عز وجل. قال الذهبي رحمه الله: كان مجاب الدعوة. قال: وكان بينه وبين أحد من قومه شيء فكذب عليه هذا الرجل فكذب عليه. قال: إن كنت كاذبا فعجل الله حتفك. فمات في مكانه. كلام ما أتى من أي شخص، لا، لم يأتي من أي شخص، وإنما كلام أتى من رجل مجاب الدعوة.